الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه والأئمة المحدثين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. حدثنا الشيخ الفاضل أبو عبد المنان أحمد الصديق الصديقي قال حدثني الشيخ أبو مسعود محمود أحمد حسن بن محمد عثمان عن فضيلة العلام محب السنة قاطع الشرك والبدع الشيخ أبي محمد عبد الستار المحدث الذهبي عن أبيه الشيخ العلامة محيي السنة أبي محمد عبد الوهاب الملداني عن الشيخ العلامة السيد نبي حسين الدهلوي عن الشيخ محمد إسحاق الدهلوي عن الشيخ شاعر عبد العزيز الدهلوي عن أبيه الشيخ ولي الله أحمد بن عبد الرحيم الدهلوي أجاد الشيخ العلامة منصور الرحمن عن الإمام الشوكاني أجاد الشيخ العلامة منصور الرحمن عن الشاه عبد العزيز عن أبيه الشاه ولي الله عن الشيخ أبي طاهر المدني عن أبيه الشيخ إبراهيم الولدي عن الشيخ أحمد القشاشي عن الشيخ أحمد بن عبد القدوس الشمالي عن الشيخ شمس الدين محمد بن أحمد الرملي عن الشيخ الإسلام زكريا بن محمد الأنصاري عن الشيخ حافظ الحجة شهاب الدين أحمد بن علي بن الحجر العسقلاني عن الشيخ زين الدين إبراهيم بن أحمد التنوخي عن الشيخ أحمد بن أبي طالب الهجاج عن الشيخ حسين بن مبارك الزبيدي عن الشيخ أبي الوقت عبد الأول بن عيسى الفروي عن الشيخ أبي الحسن عبد الرحمن بن مظفر الداودي عن الشيخ أبي محمد عبد الله بن أحمد السرخسي عن الشيخ أبي عبد الله محمد بن يوسف الفربري عن الإمام الجليل الحافظ الحجة أمير المؤمنين في الحديث أبي عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم بن المغيرة الجعفي البخاري رحمهم الله تعالى ومتعنا بفنونهم وعلومهم آمين. قال باب قول الله تعالى ونزع الموازين القسط ليوم القيامة وأن أعمال بني آدم وقولهم يوزن. وقال مجاهد القساس العدل بالرومية ويقال القسط مصدر المقسط وهو العادل وأما القاسط فهو الجائر. حدثني أحمد بن وشكاب حدثنا محمد بن فضيل عن عمارة بن القعقاع عن أبي زرعة عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان على اللسان